السيد السيستاني من لسانه إلى أذني قال: لا تقولوا إخواني السنة، إخواننا السنة، قولوا أنفسنا السنة. وتكلم هذه العبارة مع وفد علماء السنة حينما جاءوا للتشرف بخدمته. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد، وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن العصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم العنهم جميعا.